محمد مصطفى محمود اللي قعد الستات في بيتها لمدة 2 سنين وعمل رعب في مناطق كتيرة في مصر، وخلى الستات تفكر 1000 مرة قبل ما تنزل من بيتها لوحدها، لأن ممكن في أي لحظة تلاقي اللي بيهجم عليها ويقطع هدومها أو يعورها بآلة حادة. قضية النهاردة عن سفاح المعادي. محمد مصطفى محمود من مواليد الشرابية وما كملش تعليمه، عايش في شقة متواضعة مع عيلته، والدته ووالده وأخته وأخين. باباه اتوفى وهو صغير، فكان لازم يعتمد على نفسه وينزل يشتغل، وفعلا اشتغل في محل حلاقة في الدقي. محمد كان ولد خجول جدا ومنطوي ومش بيعرف يتكلم مع البنات خالص، ولو جه يتكلم مع بنت بيتهته ويتوتر جدا. بدأ محمد وهو عنده 15 سنة يتفرج على الأفلام الإباحية، وفضل يتفرج عليها لمدة 6 سنين. وفي يوم اتفرج على فيديو كليب أجنبي، وكان فيه المغني بيشد بناطيل وجيب البنات وهم ماشيين في الشارع، وهنا الفكرة عجبته جدا وقرر انه ينفذها. وطبعا لان ده مش حقيقي ومفيش حاجة اسمها انه يشد البنطلون والجيب عادي كده، ففكر انه يجيب موس حلاقة ويمشي بيه ويقطع الجيب والهدوم للبنات في الشارع. قرر انه ينزل الشارع وينفذ فكرته، وده كان في اواخر 2006. جهز الموس بتاعه في جيبه ونزل الصبح بدري، وكان الشارع تقريبا مفهوش ناس. وأول لما شاف واحدة معدية حس إنها جميلة جدا وإنه لازم يطبق الفيديو اللي شافه معاها. وأول ما قربت راح جري ناحيتها، قطع هدومها ولمس جسمها وطلع يجري. وطبعا محدش شافه لأن الشارع كان فاضي، وبرضه عشان يطمن أكتر إن مفيش حد شافه راح استخبى في جنينة فيلا وقعد يتخيل نفسه معاها وكأنهم قاعدين لوحدهم. وبعدها بقى الموضوع بالنسبة له بيسبب له متعة خاصة، وبدأ يتعدى على البنات في الشارع ويقطع هدومهم بالموس، وطبعا في منهم كان بيعورهم بالموس ويعتدي عليهم باللمس. وفي مرة اتعدى على واحدة في محطة مترو مبارك كان عندها 42 سنة، ومن حظه ان ابنها وصاحب ابنها كانوا معاها ومسكوه ونزلوا فيه ضرب، وفي الاخر سابوه يمشي. ولكن بعدها قرر انه لازم يوقف الجرايم دي لانه خاف لحسن يتقبض عليه، خصوصا ان كان في حالة من الرعب بين كل بنات وستات المعادي والمناطق التانية اللي حواليه. وفعلا البنات كانت بتخاف تنزل من بيتها. الفترة دي كانت بدأت البلاغات تزيد جدا في منطقة المعادي، وبعدها منطقة البساتين والزيتون والأزبكية ورود الفرج. بدأت الأجهزة الأمنية تحط خطة على أعلى مستوى، لدرجة إن هم قبضوا على 3000 واحد مشتبه فيهم من المتسولين والمسجلين خطر في المناطق دي، واللي مواصفاتهم كانت قريبة مع المواصفات اللي قالتها الضحايا. وبعد 2 سنين كاملين ما قدروش يوصلوا للمتهم، وتحولت القضية لقضية رأي عام. وفي 10 فبراير 2009 كان محمد واقف قدام عمارة في شبرا، وواحد من سكان العمارة نزل لقى شخص غريب واقف، راح سأله انت مستني حد؟ محمد قال له انا مستني فلان. الراجل رد عليه بس مفيش حد بالاسم ده هنا خالص، وراح سابه وراح السوبر ماركت يشتري حاجات للبيت. بعد شوية رجع لقى محمد موجود جوه العمارة، راح مسكه وبلغ الشرطة وقال اكيد ده حرامي وعايز يسرق حد هنا. وفعلا الشرطة جت، ومع كتر الأسئلة كان رده غريب جدا، وقال انه كذب على الراجل اللي في العمارة وانه مش جاي عشان يسرق حد، وانه هو سفاح المعادي، واعترف بكل الجرائم اللي عملها بالاماكن والمواصفات للستات كمان. الضابط لما سمع اعترافه ما صدقوش لان شكله كان منطوي خالص وخجول جدا، بس اتحفظ عليه علشان مواصفاته كانت شبه المواصفات اللي الضحايا مبلغين عنه. وفعلا الضحايا اتعرفت عليه، وفي التحقيقات قال كل تفاصيل جرايمه ودوافعه للجرايم دي، وقال ان الفكرة جات له من فيديو اجنبي شافه لواحد كان بيشد الجيب والفساتين للبنات وهي ماشية في الشارع، ولكن هو معرفش ينفذها بالشكل ده، فقرر انه يستخدم الموس بتاع الحلاقة في قطع البنطلون او الجيبة اللي لابساها البنت علشان يقدر يلمس جسمها، وبعدها يروح لأقرب مكان هادي ويتخيل نفسه معاها. وقال انه بيعاني من مرض في منطقة الحوض، وعمل عمليتين جراحيتين واتعملت له فتحة جانبية في بطنه لإخراج البراز منها، وده كان عامل له عقدة نفسية. وقال ان سبب اختياره لمنطقة المعادي والبساتين انه كان رايح يدور على شغل في المعادي في صالون حلاقة يوم 20 ديسمبر 2006، وشاف جمال البنات في المنطقة، وانه في اليوم ده شاف بنت وهي ماشية جنب المترو وفضل ماشي وراها
لحد ما لقى ان الشارع فاضي، فقطع بنطلونها بالموس اللي كان معاه، وبعدها هرب وراح جوه جنينة فيلا واستخبى وتخيل نفسه معاها. وبعدها بقى بيتردد على نفس المنطقة علشان يلمس اي بنت معدية. وقال ان بعد ما بدأت وسائل الاعلام والصحف تتكلم كتير عن اللي بيعمله مع البنات وان هم سموه سفاح المعادي، وطبعا ضباط الشرطة انتشروا جدا في منطقة المعادي، قرر انه يغير مكان الاعتداء على البنات ونقل نشاطه لمناطق تانية زي الزيتون ورود الفرج والأزبكية، واعترف بارتكاب 11 اعتداء، وحدد الأماكن وأوصاف كل بنت وكل سيدة اعتدى عليها، وقال إنه فكر أكتر من مرة إنه يروح لدكتور نفسي، ولكن واحد من أصحابه نصحه إنه ما يروحش لأن واحدة من اللي اعتدى عليهم في مترو مبارك عملت ضده بلاغ وحددت أوصافه بالظبط، وقال له إن في احتمال كبير إن أنت لو رحت لدكتور يتقبض عليك. المحاكمة اتحكم عليه في 9 جرائم بس، والمحكمة حكمت عليه بالسجن المشدد لمدة 45 سنة بما يعادل 5 سنين لكل جريمة، ولكن بعد النقض بقوا 5 سنين. أما عن جيرانه قالوا إنه شخص محترم جدا وخجول وهادي جدا، وإنهم ما لاحظوش عليه أي تصرفات مش طبيعية، لدرجة إن هم رافضين إنهم يصدقوا فكرة إن هو سفاح المعادي أصلا. وده اللي أكده أصحاب محل الحلاقة اللي اشتغل فيه وعيلته كمان، وقالوا إن محمد مش ممكن يعمل الجرايم دي لأنه ما تعرضش في أي يوم لبنت في الحي اللي هم عايشين فيه، وما تعملش أي محضر ضده، وبرضه رافضين يصدقوا إن هو سفاح المعادي.